مسافة وكتبت رواية جسر الجميلات وكانت قاسية، وكنت أعرف أنها قاسية جدا، كنت أعرف أنها قاسية جدا، ولكن لم أعش في حياتي وأعرف مثقفين كبار جدا فرنسيين عرب إلى غير ذلك، لم أعش في حياتي لحد الآن متعة النقاش ومتعة الفكر مع مثقف كما عشتها مع أبي. سيظل نموذجي في التعليم الموسوعي، في الفضول المعرفي، في النزاهة، في الالتزام، يعني أعطاني أشياء إيجابية، لكنه بالفعل كان عنده مشكل مع البخل، يعني كان يصرف على نفسه وعلى أصدقائه. هذا يعني هذه تناقضات الرجل الشرقي، هذه تناقضات الرجل الشرقي، راه مثقفين كبار ودايرين مشاكل، هذه تناقضات. وأنا جي في مون شما، ونتمنى حتى هو يكون دار طريق واللي كيعرفوا يوصلوا الهضره. اعطيني الادرسه. اعطيني الادرسه. يلا بقاو جوج مازال الوقت ولا والو؟ معليش بور 2 3 مينوت. مرحبا. يلا اودي انا راه ما حرمت حد من الجنه، راه الجنه راه هذيك راه مساله عطاء رباني. انا فقط عندي تعريفي للجنه. الجنه بالنسبه لي، الجنه تعريفي انا للجنه، هذا تعريفي من حقي عرفت انا الجنه. ناخذ رمزيه الجنه في الاديان ونعرفها كما بغيت. الجنه تحت اقدام من يسمحون لانفسهم بالسعاده، فالجنه نحن نمنحها لانفسنا، ليس تدخل في الاراده الالهيه، لان الاله هذاك من بعد يعني هو يدير سوقه، هو يدير شغله، هو يدير واحد يحاسب، ولكن انا من حقي ان اعرف الجنه. وبهذا trop de liberté tue la liberté. والله يعني أنا حدث لي شيء غريب منذ أتيت إلى فرنسا. أنا كنت كثيرة الخروج في المغرب، يعني أعترف كنت كثيرة الخروج والمقاهي إلى غير ذلك. عندما حضرت يعني هذه 18 سنة وأنا في فرنسا، يعني بشكل غريب جدا في فضاء الحرية حيث كل شيء مسموح، صرت امرأة بيتوتية جدا، أقضي معظم الوقت في البيت أو في الغابة. يعني صدق أو لا تصدق أن البلدان التي تمنع الحريات هي اللي فيها الموبقات. هذا هو المشكل، يعني هذا يعني من الأشياء. وأتمنى أن أكتب، كتبت عليها نص اسمها الحرية التي اكتسبتها، ربما سأعود إليها فيما بعد. أريد أن أعود بالفعل إلى المرأة الطاغية. بالفعل أنا تحدثت على المرأة الطاغية، هناك بالفعل توجه عند نساء، وأنها يعني أنا سكنت مثلا في صويرة ولا في صويرة في الجزيرة الخمسة، قرب واحد لوكوب المرأة كتسلخ الرجل، يعني كتنزل عليه اللي صباح مساء كياكل العشاء ولا يشتكي، والغد ليه كيخرج كيمشي يجيب لها الحوت من المرتة وكيرجع وكتسلخو عاوتاني بالليل كتسلخو. يعني فهذه ظواهر غريبة. أنا لست مع الضرب. المساواة في الحقوق لا تعني أن يتسلط. أنا أولا لا أرفع صوتي في البيت لا على أبنائي ولا على شريك حياتي لكي أضرب، يعني أنا ما عنديش كاع أنا مع العنف ولا مع الغوات ولا مع كل شيء، داكشي كل شيء مرفوض. يعني هذا النموذج مرفوض، لكنه موجود للأسف، هو موجود حاضر. وي لو بونور il est éphémère bien sûr. ما كاينش ان بونور سون فاي، ما كاينش ان بونور سون هذه كلها يوتوبيات. راه ما كاينش ان بونور، ما كايناش لا بياتيتود، ما كايناش
هذه هي الحياة، اون سويت دو مومون. اليوم دابا راك فرحان، شوف احنا الان نعيش لحظة من الأبدية، يعني لحظة جميلة، سي ان بونور. من بعد نمشي راه الماء مازال ما مغسولينش، سي با ان بونور. هذه هي الحياة، راه توالي من بونور كيتبعوا كيتبعوا حزن، كيتبعوا، وهذه هي الحياة، خصنا نعيشوا معها وخصنا فوالا ونتوالفوا معها وما نتأففوش كثير. ملي يجي لو بونور نفرحوا، وملي يجي عاوتاني لي طون دو ديزات نتكمشوا. فوالا يفو سادابتي، يفو être malléable, il faut être flexible, il faut pas. Voilà, بقى لي ربما سؤال. أسمهان الغالية، أسمهان التي استقبلت تلعثماتي وأنا كاتبة شابة، ربما كان في عمري 23 سنة، نشرت طيور بيضاء، كتاب يعني شاعري وحالم، وكنت أستاذة فلسفة في الصويرة، واستقبلتني اسمهان وعملت لي حلقة في حبر وقلم، وكلما أصدرت إصدارا تقرأ لي. ويعني اسمهان يعني وجه من الوجوه المشرفة في الصحافة الثقافية المغربية، يعني الصوت. ولا أنا كنت صغيرة وكنت كنسمع لصوت اسمهان يعني، وكانت أمي تحب صوت اسمهان، يعني أقولها لك اسمهان، أمي كانت تحب صوتك كثيرا. ويعني تربينا على هذا البرنامج وكبرنا مع اسمهان ومع التواضع ديالها. اسمهان إنسانة ممكن ترسل لك ميساج وتسول عليك وتقول لك كي داير، يعني ممتاز. أنا صراحة أنا العناية النقدية، أنا أنا عندي نقاد، يعني أنا أكتب النقد، يعني أنا أكتب نقد جميل في روايات أحبها إلى غير ذلك. نشرت في مؤمنون بلا حدود، نشرت في مجموعة من المجلات نقد عن كتب أحبها ويعجبني النقد كثيرا، وهو تسلية جميلة، يعني أن تتسلى بنصوص الآخرين وتشاغب عليها إلى غير ذلك، أعشق ذلك. لكن يعني والله إذا جاءت العناية النقدية، أنا بحال العناية الإلهية كتخوفني أنا هذه القضية، إذا جاءت العناية النقدية فمرحبا بها، إذا لم تأتي فأنا لا أبحث عنها. أنا مثلا لا أبعث نصوصي لا إلى فلان إلى علان، يعني بعثت نصي ربما إلى إبراهيم الحجري مرة، يعني وردة لعائشة. فيما عدا ذلك لا أبعث بنصوصي، يعني الناقد إذا أراد أن يشتغل على نصوصي فهي موجودة. وصلتني قراءة نقدية جميلة جدا في الراقصات لا يدخلن الجنة. أنا في الحقيقة يعني مبتغى هو الانتشار أكثر في الوسط الجامعي، يعني هذا هو الأساسي بالنسبة لي. الراقصات مدرجة في سلك الماستر في جامعة الملك أعتقد سميتها الملك السعدي بتطوان، وهذا يسعدني أكثر، هذا يسعدني أكثر. تناول النقد، يعني إذا كان الناقد سيتناول كتابتي ليكسر نصا لم يفهمه كما يكسر طفل لعبة لم يفهمها، فيعني صعب. وإذا كان ناقد سيتناول روايتي ليمدحني، فهذا لا يقدمني في شيء، يعني النقد عندنا يعني لا زال مرتبط بتقاليد للأسف. يعني أنا لا أحب أن أضرب في الوسط الثقافي وفي زملائي، يعني أنا عاهدت نفسي أن لا أضرب في الزملاء الكتاب، يعني هم ليسوا أعدائي ونحن زملاء
نقادا وكتابا وصحفيين. يعني انا لا اضرب، يعني انا تربيت في الماركسيه عن العدو التاريخي والعدو المرحلي، يعني لا اضرب في زملائي. يعني فهناك تقاليد للاسف هي مرتبطه بمشهد ثقافي مازال صعب التشكل، مازال صعب، يعني مازال داكشي عندنا جنيني، ماشي يعني ما عندناش تقاليد قديمه وتقاليد كبيره. مازال كنكتب على انسان لانه صاحبي، مازال كنكتب على انسان لانه صاحب صاحبي، مازال يعني هذه اشياء سنتجاوزها، سنتطور وستصير لنا تقاليد ثقافيه وتقاليد يعني الى غير ذلك. السؤال الاخير راني عييت وما عنديش الماء. هو السي بوبكري قال لي المجتمع الامريكي، والله انا لا اعرف واش سي بو كبير. سي بو كبير. انا جني اوكين ايدي على المجتمع الامريكي وطريقه الادماج، يعني انا ما عارفاش، يعني جو كوني با. كيبدو لي انه كوميم يعني ما كاينش ذوبان مطلق، يعني لانه شفت باغ اكزومبل كاينه طائفه ديال السود المغاربه اللي مازالين في الطربوش ومازالين، يعني اذا ما كاينش يعني انا لا اعتقد انه في امريكا تجبر على ان تغادر جينتك الثقافيه، يعني والا زعما المساله خطيره زعما ماشي. لاحظنا ان هناك هذه الفئه المغربيه مازال بالطربوش ديالها، مازال عندها العالم المغربي، مازال. فدونك جو سي با جو كوني با، انا ما نقدرش نحكم على شي حاجه ما كنعرفهاش. بالنسبه لبريطانيا بالفعل عندها ان شوا كوميونيتير، يعني بريطانيا عندها ان شوا كوميونيتير، يعني كتمشي الهيدن بارك باغ اكزومبل في لندن، كتلقى كل هاي الغبلغه اللي فوالا، اللي هندوسي كيهضر كيدعي بالبقره، واللي اسلامي فوالا. والمشكل بريطانيا راه بدات الفا بايي لو بري، لانه مثلا بدا عندها مثلا محاكم الشريعه، كلاهي فوالا تحل المشكل ديالها، عندها مشاكل الان مع نموذجها في الادماج، يعني ما عرفتش الى اي حدود غادي يمشي هاد اقامه الحدود في بريطانيا. واش غادي يطبقوا الشريعه كما هي شريعه، يعني قاطع سارق اليد ورجم الزاني، ولا غادي يديروا لها عاوتاني شي تخريجه؟ وهذا نتمنى يديروا لها شي تخريجه، يعني نتمنى، انا صراحه نتمنى، يعني تكيف زوين. فرنسا عندها ان اكزومبل داسيميلاسيون، سو ني با كوميونيتير، يعني ما كتسمحش مثلا بمحاكم الكلا، محاكم الاسره الكلا كوميونيتي، و ميم طون ال توبليج با تخلى على الثقافه ديالك. العرب هنايا لابسين الصنداله المغربيه والجلباب الافغاني، يعني ما كاينش حتى شي مشكل، يعني لاسيميلاسيون كتفرض الا طلبتي الجنسيه تكون عارف شويه بالتاريخ الفرنسي، وهذا سي المينيموم، يعني هذا طبيعي، يعني انك تكون عارف، يعني ما كتخلاش على ثقافتك نهائيا. يعني في فرنسا ما كتخلاش على ثقافتك، تولي با اوبليجي تسكن مع النصارى، بغيتي تمشي تسكن مع العرب كتسكن مع العرب، فوالا تا با دو بروبليم. الثقافه ديالك كاين حاجات ممنوعه بيان سور، يعني مثلا النقاب، راه ما يمكنش نخليو النقاب. واش النقاب انا عرفت شكون اللي تحت النقاب، واش راجل ولا امراه؟ هذا مشكل امن عام. كما انا لا كاغول ما مسموحش بها، راه ما مسموحش للناس يدوروا بلا كاغول مخبعين وجوههم في الشارع العام، راه ما كاينش شي واحد كيمشي مخبع راسو في الشارع العام. فاذا النقاب كان ممنوع. انا شخصيا كنت من الناس اللي خرجوا لمساعده الفتيات، واللي وقعت عرائض وخرجت في سيتينغ في اعتصام بوغ لو دروا ديال لي في فوالي يمشيو للجامعه، ما كيمشيوش للليسي ما كتدخليش، كيحيدوا الفوال لان كيعتبروها مينور، وفوالا مازال ما وصلتش لهذا. في الجامعه وقفنا معاهم، لان انا بالنسبه لي اذا خيرت بين بنت جالسه في الدار ولا بنت محتجبه وتمشي للجامعه، انا بالنسبه لي التحصين والتكريم ديال البنت هو التعليم. تمشي بالشورت، تمشي بالحجاب، تمشي باش ما بغات، المهم تمشي تتعلم.
سي البلوز امبورطون. من بعد تلبس الحجاب ولا ما تلبسوش هذاك مشكلتها. يعني هذا هو. دونك كاينه لاسيميلاسيون. ما كاينش لا يفرض عليك نمط عيش، لا يفرض عليك فوالا. او ميم طون ما عندكش الحق دير محاكم مثلا بحال في بريطانيا. فوالا جو بونس كو جي ريبوندو à toutes les questions. Bien, dans tous les cas, je voulais quand même les messages اللي جاوا notamment نتاع السي عبد الغني العويسي. أسئلة كثيرة وتدخلات كثيرة في ثقافتنا تحتاج المزيد من النقاش، لكن التفكير الفلسفي العميق قد يبعد صاحبه عن الحقيقة. على العموم العزل الحرفي ولا الغزل الحرفي الذي يجمعك بلغة الضاد جعلني أنهل من معارفك الفلسفية ذات زمان حينما كنت أرى غزارة معارفك تتدفق لأدرك حينها شخصيتك الثقافية مختلفة لي سؤال أستنبطه من كلامك بخصوص الجنة. إذا كان أعتقدك نافيا لها فكيف كان الوجود؟ هل هو وجود لأجل العدم؟ الجنة إذا كان اعتقادك نافيا لها فكيف كان الوجود؟ هل هو وجود لأجل العدم؟ Bon, je lis le suivant. هذا نتاع الأستاذة كريمة مزيان. شكرا سيدتي لأجوبتكم الفياضة والتي تنم على شغفكم الكبير بالموضوع وتجلياته وجرأتكم. شكرا لجوابكم بخصوص الهوية، إلا أن سؤالي الأول حين ذكرت التمزق لم يكن بخصوص الهوية ولكن جاء في سياق كتمهيد. توجور كريمة، سؤالي عن المعيقات التي تعترض كتاب المهجر بخاصية الكتابة باللغة العربية في المهجر من جهة، وفي الوطن الخلفية هي موقفك سيدتي المسجل من وزارة الثقافة. فاطمة بودرة، شكرا للكاتبة الرائعة التي تقاسمت معنا je ne porte pas mes lunettes اسمحوا لي. تقاسمت معنا أهم شخصيات وأحداث روايتها المستوحاة من واقع العديد من النساء المغربيات اللواتي يتجرأن بين عدد هائل من المفارقات بجرأة معهودة من حنان الدرقاوي. سعدت بالحضور بينكم وإلى اللقاء قادما. تحياتي. السي عبد الرحمن مرزوقي من طنجة. En lisant Mohamed El-Fattah, on comprend bien ce monde dont les demoiselles de Numidi, mémoire de mes putains tristes de Gabriel Garcia Marquez, et les belles endormies de Kawabata me rappellent tes titres de romans. Le Ustada Radwa Fatim Zahar. Ravi Madame, un exposé riche d'enseignements. Vous êtes magnifique, plein d'enthousiasme et d'énergie positive. Où est-ce qu'on peut trouver vos livres à Casablanca? Voilà, je pense que j'ai fait le tour. Bien. Donc, je pense qu'on a fait le tour, Sada Hanan. Je ne veux pas vous retenir plus longtemps et abuser de votre gentillesse. Vous m'avez promis quelque chose, je vous laisse l'annoncer. Oh là là, j'ai perdu la page. Quelle page?
Je vois plus rien. J'ai plus rien. Non, mais dans tous les cas, on vous entend, il n'y a pas de souci. Ok. Très bien. Donc, vous m'avez promis de partager l'un de vos livres avec l'Ikhwan. Je voulais envoyer sur Très bien. mail. Très bien. Donc, là, Je vous ai envoyé le Khasr wal Watan. très bien. Donc, je le partage مع الإخوان. وهذه الهدية للمشاركين معنا في هذا اللقاء من عند الأخت حنان درقاوي اللي ما بخلاتش علينا بالغزارة ديال المفاهيم ديالها. و je ne vous cache pas que mon métier, la deuxième vie de coach, je n'ai retenu beaucoup de choses qui peuvent me servir dans ma carrière d'accompagnateur de beaucoup de personnes. Donc, encore une fois, merci. Et je vous invite à ouvrir vos micros et d'applaudir comme il est de coutume l'intervenante. عبد الرزاق. Merci beaucoup. C'est mignon. Merci. عبد الرزاق. نعم خويا. بغيت غير ما تفوتيش. Si, bon, je voudrais dire un petit. سيدة اسمها عمور، الصحفية المتميزة الرائعة. اكزاكت. لا اسمها نعمور لها كل التقدير باسكو هي اللي رجع ليها الفضل اننا كروازيو هاد لينيرغيومون اللي هي حنان الدرقاوي. شو عليها حتى هي دايرين ميريت فري كونتون دو لا كروازي وما فيها باس نصفقوا حتى على مدام اسماعان. ميرسي مدام. شكرا بزاف. je vous laisse هي الصحافة الثقافية الجادة. Merci. Je vous laisse la dernière parole avant de nous quitter pour vous donner. Alors, voilà, donc كنشكركم بزاف. كما كبرتوا بيا نتمنى نكون دزت عليكم خفيفة وما نكونش ثقلت عليكم. شكرا. دونك الاخوان لنا لقاء غدا مع صحفي كوم بارازار حتى هو ولد المنطقه ولد ميدالت اللي هو جمال بودومه صحفي في فرانس 24 rédacteur en chef France 24. Donc vous êtes demain invité à partager معاه le dernier recueil ديالو de poésie اللي هو غادي نقرا عليكم le titre pour les gens qui veulent le chercher. ملاك يتعلم طيران. دونك رونديفو دوما مع سي جمال بودومه اللي كان لي الشرف انني استضفته في ميدالت في الجامعه الخريفيه نتاع 2017 اللي جا خصيصا signature de son livre à Midel. Donc je vous remercie et je vous dis à demain. Merci beaucoup. Merci. Au revoir. Merci. Au revoir. Merci à tout le monde. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir. Merci. Monsieur Abdelzak, si tu permets juste pour les amis, oui, une information qui les intéresse sur le confinement. Bien sûr. Donc il y a un conseil de gouvernement ce soir. Donc ce qu'il a décidé, c'est le prolongement de l'état d'urgence sanitaire jusqu'au 10 juillet. Mais le deuxième point qui nous intéresse beaucoup plus, parce que l'état d'urgence sanitaire, ce n'est pas le confinement. Pour que les gens soient tranquilles. المادة الثانية في لا كونكليزيون دونك غنقرا عليكم كاع بالعربية بزاف. أولا تمديد مدة سريان حالة الطوارئ الصحية وذلك من يوم الأربعاء 10 يونيو في الساعة 6 مساء إلى غاية الجمعة 10 يوليوز في الساعة 6 مساء والتي تمكن الحكومة من اتخاذ تدابير استثنائية للحد من تداعيات هذا الوباء في عدة مستويات. Très bien. La deuxième conclusion, la deuxième décision, التخفيف التدريجي للتدابير الحجر الصحي عبر مراحل أخذا بين الاعتبار تفاوت الحاصل في الوضعية الوبائية بين جهات وعملات وأقاليم المملكة. Voilà, donc pour que tout le monde soit tranquillisé. Merci mon colonel, shukran. Et je préciserai ça c'est un plaisir, mais dans tous les cas, vous aurez le détail sûrement dans les téléjournaux. Et on aurait l'occasion de partager avec le colonel Bokharta justement tout ce qu'il faudrait faire en matière de sécurité post-Covid
وغادي يكون معنا لقاء معاه بريسيزيمون غادي نقول لكم النهار. C'est le jeudi. Le jeudi, Inch'Allah, le jeudi 11. Ça veut dire Bon, ce sera un le premier jour du déconfinement. Voilà. Ça va être une journée réservée à la sécurité. Ce qu'il faudrait avoir. Bon, ce sera un petit aperçu sur la sécurité, les forces de sécurité, les moyens pour comprendre ce qui a été fait pendant le confinement, etc. Et la projection d'après-confinement sur la base des analyses des intervenants qui m'ont précédé. Merci. Merci mon colonel. Et à bientôt. Merci beaucoup l'Ikhwan. C'est Marzouki, c'est Abdelmoumen, c'est Rachid Rifhi, c'est l'Amri, l'Oustad l'Amri, c'est Jalal Driss, c'est Labouki, ما عرفناش فاش من بلاصه، سي هاشمي من اكادير، سي عثمان ميموني من الدار البيضاء، بروفيسور الاحمدي من اكسون بروفونس. بون سواري. بون سواري افو. لاله كريمه، الاستاذه كريمه من الرباط، سي عكي علي من بوميه، تبارك الله عليك. سي صلاح من سلا، والاستاذه اسمهان. اونكور اون فوا ميرسي، تنشكرك بزاف pour ce que vous avez fait en essayant de me mettre en contact مع لاله حنان. لاله عيشه من واشنطن، تبارك الله عليك. C'est un plaisir que tu es fidèle à ce rendez-vous. تبارك الله عليك. وتسلم لي خوك، il est juste à côté. سلم عليه حتى هو. Bien, donc الإخوان إلى اللقاء. الى غدا ان شاء الله. دونك موعدنا مع السي بودوما. 18h ولا 17h؟ Alors je vais vous le dire راه غادي تكون في لافيش. اوكي غادي تكون في لافيش. جي با لافيش devant moi. مساز قلمان. اوكي يلا نسقلمانا السي العياشي. او بليزير. لاله حنان، شربتي الماء ولا لا؟ ما كنسمع الصوت وما كنشوفكمش. شوي تمام. ما تعني حتى حنان، الله يعطيك الصحة. شكون اللي معايا؟ معاك عيشة من واشنطن. اهلا عيشة، ما يريس تعنيت. مانيش لاباس غرم. لاباس الحمد لله بخير. الله يعطيك الصحة. ايوا هيا غدا نسول. ايوا ساول غرب ما تسول. ماشي دا تسول، دا تكا تسول. دا تكا تسول. برافو عليك. ان شاء الله لا بروشين كان الروايه خفاتين جداد. علاش لا؟ بوركوا با. شان تحفه خفتين جداد. هاي برادر. حنان شان الروايه خفايت مرغاد. خفايت مرغاد دي سمخان. شويه حنان مرغاد دي سمخان كل شيء. يلا حنان سي مون فخير، هذاك راه خويا. هذا عبد الرزاق خوك؟ لا علي اكوتي هو خوها. مرحبا. بيان مرحبا. منين واشنطن؟ ياس دير واشنطن. مرحبا. ما داك جدوت. مرحبا. لا يخطيك. تربتين ويدير انا ديال امريكان. ترتم في امريكان. ايوا ناس عندي تدو. مرحبا. لا يخطيك. دير الله يكبر بيك. يلا انا راه مازال خدامه. امريكان والو. بارك الله عليك. واخا يلا تهلاو. شكرا سي عبد الرزاق. C'est un plaisir لاله حنان.